كم في البيوت من أخبار حزينة، وكم في الصدور من أسرار دفينة. ها هو شاب في مقتبل العمر، مطيع لربه، بار بوالديه، مستقيم في أخلاقه، متفوق في دراسته، يعيش حياة جميلة مليئة بالتفاؤل والتخطيط. وبين عشية وضحاها وقع في شباك رفاق السوء وأصدقاء الإثم ذئاب كاسرة، خادعون واهمون، فكانت بداية النهاية. تحولت الحياة الجميلة إلى أشباح، وانطفأ ضوء المصباح، وأصبحت الطاعة فسوقا، والبر عقوقا، والأخلاق تمردا ونفورا. فلا حول ولا قوة إلا بالله.